حط السلاح براسي وقال لي بدك تموت بدك تموت. انا قلت له لك انت ما في على لسانك غير كلمة الموت، نزل سلاحه وتعال نتفاهم. نزل سلاحه، قلت له تعال هون، قام اجى لعندي مثل التوتو. ومن هداك اليوم لليوم بيتصل فيني كل عيد. شعرك عدسات يا بنت؟ ظريف كثير عن جد. على شو عم تضحكوا انتو؟ بصراحة والله عم بضحك عليكي انتي. وليش؟ لأنه عشقانة. بيسان، انتي منتبهة على حالك؟ إلك ساعة عم تحكي نفس الحكي. ايه أكيد منتبهة إنه عم بعيد نفس الحكي، لأنه عم بتطلع وشوف إنه انتي لسه ما انتبهتي، بس أكيد انتي رح تنتبهي وتشوفي بعيونك. انتي نسيتي براء من زمان، بس انتي مالك عرفانة. تمام، وهلأ صار وقت الأغاني. قولوا لي ما في بيناتكم شي حدا بغني وصوته حلو؟ شو يا شباب؟ أوه يا شباب هلأ وقتها؟ معقولة يعني ما في حدا؟ طيب معناتها أنت رح تغني لنا، يلا. Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Sorma ne haldeyim, sorma kederdeyim, sorma yangınlar.